تمت كفالة عملياتهم بشكل كامل، حوالي 16,000 دولار زراعة 4 قرنيات. على السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة، كلياتكم شفتوني قبل فترة ظهرت بفيديو مع رهف وفاطمة. نحن طبعا اليوم عند الأخت أم أحمد. رهف وفاطمة هن البنات التنتين بحاجة لعمليات زراعة قرنية. المرة الماضية أم أحمد ما زبط معنا الفيديو، فرجعنا اليوم كمان لنصور فيديو من جديد، عسى انه رب العالمين يفرجها عليهم. الله يجزيكم الخير. ام احمد، طبعا انت بناتك بحاجة لعمليات قرابة 16,000 دولار، كل بنت زراعة قرنيتين. كم تملكون انتم من هذا المبلغ؟ ما في ولا ليرة. خبروني انك عم تطلعي على الشغل. عم بطلع والله، كل يوم عم بطلع، بعيد الاولاد بالبيت عم بطلع. شو عم تشتغلي؟ عم بشتغل بالعصفر، بقطف عصفر. بالفعل؟ بالفعل. طيب إذا مثلا ايش قد بتاخذي يعني؟ معلش يعني ولو إنه سؤال صعب شوي بس يعني كل يوم 20 ليرة تركي. 20 ليرة، يعني إذا قلنا نحن ولنفرض نداوي عين واحدة، كم بدك لحتى تجمعي المبلغ؟ ما بجمع، مستحيل. يعني أول بأول حق خبز حق خضرة، مستحيل، ما في. أنا مقدر مشاعرك والله، مقدر دمعتك اللي واقفة على راس عينك. الله يجزيكم الخير يا رب، وبتمنى كل مين بشوف هالمقطع هذا يمد إيده ويساعدنا. والله يجزيكم الخير ويكثر خيركم. تقريبا أنا جيت لهون من 20 يوم، تقريبا من 20 يوم ما هيك، وصورت بناتك. أنا بصراحة راجع اليوم مو مشان أرجع أصورهم مرة ثانية، راجع اليوم لبشرك إنه رهف كفلنا بعملياتها. إن شاء الله يا رب، الله يجزيكم عمليات التنتين. كثر خيركم يا رب. أما فاطمة كمان تكفلنا بعملياتها. الله يرزقكم. هذه دموع فرح أنا عارف. ما بعد الضيق إلا فرج، ورب العالمين ما بنسى عباده، وما بنسى الناس اللي الله لا يقطع الطيبين، ذكرت رب العالمين. الله لا يقطع الطيبين يا ربي، الله يكون بالعون. بإذن الله خلال 10 أيام بناتك التنتين راح يجروا عملياتهم إن شاء الله، ويرجعوا يشوفوا أحسن من قبل. الله يكثر خيركم ويجزيكم الخير يا رب. لما أهل الخير شافوا الفيديو كلياتهم تفاعلوا معه، كلياتهم وقفوا وقفة رجل واحد وساندوا وساعدوا وقدموا المبلغ اللي هو حوالي 16,000 دولار ليجروا هدول البنات عملياتهم ويرجع يشوفهم من جديد. الله يرزقهم يا رب، كل مين مد ايده لهالبنات الله يرزقه ويكثر خيرهم، الله يجزيكم الخير كلياتكم. بهاي اللحظة أكيد أنت مستشعر إنه رب العالمين ما بضيع دعوة. إيه والله. إن شاء الله. الله ريته ألف مبروك إن شاء الله. إيش؟ دعيت كثير. شو دعيتي؟ هات كل يوم عم بدعي، كل يوم عم بدعي والله. شو كنت تدعي؟ احكي لنا. أول شغلة لك ادعي لك. لك روح الله يجيب. ثاني شغلة كلياتكم مد لي ايده، الله يرزقه يا رب ويكثر خيركم كلياتكم يا رب، الله يرزقكم ويجزيكم الخير. إن شاء الله، إن شاء الله هدول البنات بإذن الله بفترة قصيرة بيعملوا عملياتهم، كل واحد بعين، وبعد فترة بيعملوا عمليات ثانية لعيون ثانية وبرجعوا يشوفوا أحسن من قبل. الله يجزيكم الخير. الله إن شاء الله ييسر عليهم ويرجعوا ويوفقكم ويحن عليكم ويرجعوا يعيشوا حياتهم بشكل طبيعي. الله يرزقه يا رب ويحن عليه ويخلي له أغلى ما عنده يا رب، وإن شاء الله الليرة اللي دفعها الله يبعث له مليون بداله يا رب. اللهم آمين. إذا يا جماعة الفضل لله، رهف وفاطمة تمت كفالة عملياتهم بشكل كامل، حوالي 16,000 دولار زراعة 4 قرنيات على مراحل علاجية متعددة إن شاء الله. خلال 10 أيام أو أقل إن شاء الله راح نروح لعند الطبيب ونجري لهم العمليات الأولية، عسى أن رب العالمين يشفيهم ويكبروا بمدارسهم بين رفقاتهم ويكفوا حياتهم بشكل طبيعي. الله يجزاكم عنا كل خير. نرجع بنذكر في حالات عمليات زراعة قرنية كتير بحاجة لأنه نمد إيد العون لإلها ونساندها ونساعدها ليعيشوا هاي اللحظة، لحظة الفرح ببشرانا لإلهم إن شاء الله. الله يجزاكم عنا كل خير. أنت وهن وكل إنسان. آمين يا رب. بجاه اسم العظيم.